ومساكم الله بالخير والنور والسرور. شخباركم؟ عساكم طيبين. معاكم شهد، وبحلقتنا الثالثة اليوم من سلسلة مواضيع تعريف الحريق راح أتكلم عن أنواع طفايات الحريق وفئاتها وكيفية استخدامها. فلا تنسون تشتركون بالقناة وتفعلون جرس التنبيه وتشاركوني بتعليقاتكم. ونقول بسم الله الرحمن الرحيم ويلا نبدأ. بالحلقة السابقة شرحت لكم عن أنواع الحريق المعروفة عالمياً وعطيتكم نبذة عن كيفية مكافحتها، ولكن اليوم راح أشرح لكم بالتفصيل عن كيفية مكافحة هذه الحرائق باستخدام طفايات الحريق بكل أنواعها. فأتمنى أنكم تركزون معاي وتاخذون ملاحظات للفائدة. صدقوني يا جماعة، هذه المادة جداً دسمة، فلازم تركزون، وأفضل إنكم ترجعون للفيديو اللي قبل هذا لأن الاثنين مرتبطين ببعض. فطفايات الحريق عالمياً تم تصنيعها إلى 5 أصناف أساسية لإخماد الحرائق التي تم تحديدها بفئات معينة، ولكن مثل ما قلنا قبل، كل سنة تطلع أبحاث جديدة ونظريات النار تتطور، فيتم إضافة عناصر جديدة لهذا الموضوع ويتم صناعة مواد جديدة لمكافحة الحرائق. لذلك راح أكلمكم بعد عن الطفايات التي تم صناعتها حديثاً. أول طفاية راح نتكلم عنها هي طفاية الماي، وتحتوي على الماي وغاز النيتروجين المضغوط أو الهواء، وتعتبر أكثر طفاية فعالة لحرائق المواد الكربونية، ألا وهي حرائق المواد الصلبة القابلة للاشتعال، وهي الحرائق من فئة A، ويكون سعرها أرخص من باقي الطفايات، وأيضا تعتبر صديقة للبيئة وسهلة وآمنة جدا للاستخدام. ومن مميزاتها تقليل اللهب والحرارة بسرعة إلى درجة إطفاء الحريق بالكامل بفضل خصائص التبريد التي تتمتع بها. والسؤال يقول كيف الماء يقلل درجة حرارة الحريق وتطفيه بالكامل؟ جوابه جدا سهل، وذلك عندما يقوم الماء بامتصاص درجة حرارة المادة المشتعلة، يقوم بتحويل طاقة الحرارة إلى طاقة أخرى، فيبدأ الماء بالغليان ويتبخر بسرعة، فتنزل درجة حرارة المادة المشتعلة وتنطفي النار. وأمثلة عن حرائق فئة A عندكم نفس الورق والخشب والقماش والمطاط والفحم والألياف النباتية وبعض أنواع البلاستيك. ولا يجوز استخدام هذه الطفاية لباقي أنواع الحرائق، وبالذات حرائق المواد الكهربائية اللي هي فئة C، أو حرائق زيوت المطابخ اللي هي فئة K أو F، لأن الماء يتفاعل بشدة مع الكهرباء والزيوت، فيسبب بزيادة الحريق وانتشاره ووقوع انفجار. وأيضا من سلبيات هذه الطفاية، فإذا كان الجو بارد جدا فمن المحتمل أن يتجمد الماء الموجود بالطفاية فلا تعمل، لذلك يجب عمل صيانة دورية لها، ويجب أن يكون سهم مؤشر مقياس الضغط واقف على العلامة الخضراء للتأكد من تعبئة الطفاية بالماء ولضمان عملها بشكل صحيح. وعادة طفايات الماء تكون باللون الأحمر ويكون عليها علامة باللون الأحمر ومكتوب عليها بالإنجليزي كلمة واتر. أما كيفية استخدام الطفاية هو باستخدام تقنية الباس، ألا وهي سحب دبوس الأمان، وبعدين توجيه فوهة الطفاية إلى قاعدة الحريق، بعدين الضغط على مقبض الطفاية، وأخيراً تحريك خرطوم الطفاية إلى اليمين واليسار ليتم إطفاء الحريق بالكامل. وثاني طفاية رح نتكلم عنها اليوم هي طفاية ثاني أكسيد الكربون، وتحتوي على غاز ثاني أكسيد الكربون غير القابل للاشتعال ولا يساعد على الاشتعال، وهو عبارة عن غاز نظيف وغير ملوث وعديم الرائحة وآمن للاستخدام على المواد الكهربائية. وهذه الطفاية يتم استخدامها للحرائق الهيدروكربونية، ألا وهي حرائق المواد السائلة الملتهبة القابلة للاشتعال من فئة B، وأمثلة عنها نفس البترول والديزل والبارافين والكيروسين والشحوم
والأصباغ والإيثانول والميثانول والتربنتين. وتستخدم أيضا لحرائق المواد الكهربائية فئة C، وأمثلة عنها نفس التلفزيون أو اللابتوب والكمبيوتر والأسلاك والسوكيتات والموصلات الكهربائية والثلاجات وأي جهاز يعمل على الطاقة الكهربائية. وما أنصحكم تستخدمون هذه الطفاية لحرائق زيوت المطابخ فئة K أو F، لأن يتم تخزين الغاز بالطفاية تحت ضغط عالي جدا، فيصبح هذا الغاز بالحالة السائلة، ويتم إنشاء الغاز المضغوط عند الضغط على مقبض الطفاية، فيؤدي هذا إلى خروج الغاز بسرعة كبيرة جدا تسبب بانتشار الحريق وتفاقمه. ومن مميزات طفاية ثاني أكسيد الكربون هي أنها لا تعمل على تبريد المادة المشتعلة، وإنما تعمل على خنق النار عن طريق استبدال الأكسجين المحيط باللهب بثاني أكسيد الكربون، فتجعل النار غير قابلة على الاشتعال. ومن مميزاتها أيضاً بأنها لا تترك أي أثر بعد استخدامها. وأما من سلبياتها فيوجد احتمالية الإصابة بحروق الجلد إذا كان المستخدم قد أمسك الطفاية من فوهتها، لأن الغاز يكون بارد جدا، وقد تصل درجة حرارته إلى 76 درجة مئوية تحت الصفر. وأيضا تعتبر غير صديقة للبيئة بسبب نشرها لغاز ثاني أكسيد الكربون بالهواء، وبالتالي هناك خطر الاختناق إذا تم استخدامها بالأماكن المغلقة الضيقة. وأيضا هي غير فعالة بالأماكن المفتوحة التي يوجد بها رياح قوية. وكيفية التعرف على شكلها هو بأن معظم طفايات ثاني أكسيد الكربون تكون عليها علامة باللون الأسود ومكتوب عليها باللغة الإنجليزية CO2، وفوهة الطفاية تكون ملتصقة بالطفاية نفسها. أما عن كيفية طريقة استخدامها فيجب على المستخدم أن يمسك الطفاية من المقبض السفلي، ثم يقوم بتوجيه فوهة الطفاية إلى قاعدة الحريق والضغط على المقبض العلوي أثناء تقدمه نحو الحريق. وبمجرد انطفاء اللهب فيجب عليه أن يتراجع ويستمر في تفريغ الطفاية، والتي تدوم مدة تفريغها من 11 إلى 30 ثانية. والطفاية الثالثة اللي رح نتكلم عنها اليوم اسمها طفاية البودرة الكيميائية الجافة، وتتكون من بيكربونات الصوديوم أو البوتاسيوم أو فوسفات أحادي الأمونيوم. وهذه الطفاية يتم استخدامها لمعظم أنواع الحريق، وتصنف من فئة A B C، بمعنى حرائق المواد الصلبة والسائلة الملتهبة والغازية والكهربائية، ولا يجب استخدامها لحرائق زيوت المطابخ فئة K أو F أو حرائق المعادن فئة D. ومن مميزات هذه الطفاية هي أنها مثالية للبيئات ذات المخاطر المختلطة، لأنها تعمل على إطلاق مسحوق أبيض ناعم نفس البودرة، وهذا المسحوق يشكل حاجز يفصل بين مصدر الأكسجين والمادة المشتعلة فيمنع انتشار الحريق، وبالتالي يتم إخماد الحريق عن طريق الخنق. ولكن من سلبيات هذه الطفاية بأنها لا تقوم بتبريد المادة المشتعلة كلياً، فيصبح هناك احتمال ضئيل لإعادة اشتعال النار، وقد تحجب الرؤية لأن المسحوق ينتشر على مساحة كبيرة. ولا يجب استخدامها بالمناطق المغلقة لأنها تعرض المستخدم لخطر الاختناق من استنشاق المواد الكيماوية، وأيضا تتلف الأجهزة الكهربائية. وكيفية التعرف على شكلها هو بأن لديها علامة باللون الأزرق ومكتوب عليها باللغة الإنجليزية dry powder. أما كيفية استخدام الطفاية هو عن طريق استخدام تقنية الباس اللي شرحتها لكم. والطفاية الرابعة اللي رح نتكلم عنها اليوم اسمها طفاية الرغاوي أو الرغوة، وتعرف أيضا باسم AFFF و FFFP. وهذه الطفاية تتكون من خليط الفلوروبروتين المكون للأغشية، والرغوة المقاومة للكحول، والرغوة المكونة للأغشية، والماء والهواء. ويتم استخدامها لحرائق المواد الصلبة القابلة للاشتعال فئة A
وحرائق المواد السائلة الملتهبة القابلة للاشتعال فئة B. ومن مميزات هذه الطفاية هو أن الرغوة آمنة وغير ضارة على البشر، ووزنها أخف من وزن طفاية الماء، ومصممة لمنع اشتعال الحريق. فعندما يتم رش الرغوة على النار فإنها تنتشر فوق اللهب لتبريده وقطع إمداده بالأكسجين، فبقطع الأكسجين لم يعد بإمكان النار أن تستمر في إشعال نفسها، مما يؤدي إلى إخمادها بالكامل. وفي حالة حرائق المواد السائلة الملتهبة فتطفو رغوة الطفاية على سطح السائل، فيعمل هذا الإجراء على تبريد السائل ويجعل إطفاء الحريق أسهل. وأيضاً طفاية الرغوة تقلل من احتمالات تلف الأسطح المشتعلة على الرغم من عدم ضمان ذلك، ولكن من سلبياتها فهي مضرة جدا للأجهزة الكهربائية لأنها تتلفها بالكامل، ويوجد احتمال التعرض لصعق كهربائي وتعمل على زيادة انتشار الحريق. وأيضا تكون خطيرة جدا إذا تم استخدامها على مواقد الطهي أو مواقد الغاز القابلة للاشتعال، ويجب تخزينها في أماكن معتدلة المناخ وجافة، لأن الرغوة يمكن أن تتجمد في ظروف شديدة البرودة، وسعرها يكون مكلف أكثر عن الطفايات الأخرى. وكيفية التعرف على شكلها هو بأن لها علامة باللون الكريمي أو البيج، ومكتوب عليه باللون الإنجليزي كلمة فوم FOAM. وكيفية استخدام الطفاية: في البداية قم بإزالة دبوس الأمان، ثم لا ترفع الطفاية من على الأرض بل اتركها على سطح الأرضية، وبعد ذلك وجه خرطوم الطفاية إلى قاعدة الحريق حيث يوجد السائل المشتعل أو المادة الصلبة المشتعلة، وتأكد بأن لا توجه خرطوم الطفاية مباشرة نحو اللهب عند إطفاء هذا الحريق، بل توجهها إلى قاعدة الحريق لتشبعها بالرغوة ولتغطية القاعدة بالكامل لقطع إمداد الحريق بالأكسجين لإخماده. وأما النوع الخامس من الطفايات المعروفة عالمياً اللي رح نتكلم عنها اليوم اسمها الطفاية الكيميائية الرطبة أو السائلة، وتصنف بالمعيار الأمريكي بفئة K أو فئة F على المعيار الأوروبي، والبعض منها يصنف بفئة ABF. ومعنى كلمة المعيار هي عبارة عن لوائح اشتراطات السلامة من الحرائق حول العالم، وتحتوي هذه الطفاية على أسيتات البوتاسيوم، ولكن الإضافات الأخرى غالباً ما تشمل سترات البوتاسيوم أو بيكربونات البوتاسيوم. وهذه الطفاية تم صنعها خصيصاً لحرائق زيوت المطابخ، وأمثلة عن هذه الحرائق نفس شحوم وزيوت الحيوانات والزيوت النباتية نفس زيت الخروع، زيت دوار الشمس، زيت الزيتون، زيت الأفوكادو وغيرها. وتعمل هذه الطفاية على تشكيل غطاء رغوي يشابه فقاعات الصابون يحاصر المادة المشتعلة لعزلها لإطفاء الحريق ولمنع إعادة اشتعاله. وأيضا يجوز استخدامها لحرائق الفئة A ألا وهي المواد الصلبة القابلة للاشتعال، لأنها تعمل كمبرد للمادة المشتعلة. ولا يجوز استخدام هذه الطفاية للمواد السائلة أو الغازية القابلة للاشتعال فئة B أو لحرائق المواد الكهربائية فئة C. ومن مميزاتها هي أنها الطفاية الوحيدة المناسبة لحرائق زيوت المطابخ، فيساعد محتوى الماء في المادة على تبريد الزيوت والدهون الساخنة وخفض درجة حرارتها. وعندما يتم تفريغ المادة مباشرة على أجهزة الطهي فإنها تقلل من احتمالية تناثر الشحوم الساخنة ولا تشكل خطر صدمة كهربائية. كما توفر هذه الطفاية رؤية ممتازة أثناء استخدامها لمكافحة الحريق، ولكن من سلبياتها أنها يمكن أن تنتج أبخرة سامة، فيجب تهوئة المناطق المغلقة التي تم استخدام هذه الطفاية فيها. وكيفية التعرف على شكلها هو بأن لها علامة باللون الأصفر ومكتوب عليها باللغة الإنجليزية Wet Chemical. وخرطوم هذه الطفاية
يكون أطول من خراطيم الطفايات الأخرى. وكيفية استخدام هذه الطفاية هو بالأول إغلاق مصدر الحرارة إذا كان ذلك آمناً مثل المقلاة أو الموقد، ثم إزالة دبوس الأمان، ثم القيام بتوجيه خرطوم الطفاية على اللهب، ثم الضغط على مقبض الطفاية وتحريك الخرطوم بشكل دائري ببطء مما يسمح للرغوة الاستقرار على سطح النار. وهذه أنواع الطفايات الأساسية المعروفة عالمياً، ولكن حبيت أني أشرح لكم عن أنواع طفايات أخرى. فمثلاً تم تصنيع طفايات الهالون بسنة 1963 ميلادي، وهم طفاية الهالون 1301 ألا وهي البروموتري فلورالميثان، وطفاية الهالون 1211 ألا وهي البروموكلورو ثنائي فلورالميثان، وطفاية الهالون FM-200 ألا وهي هبتافلوروبروبان. وهذه الطفايات تحتوي على غاز سائل مضغوط يطفئ الحرائق عن طريق التفاعل مع عناصر الحريق ويكسر التفاعل الكيميائي المتسلسل، فعندما نقوم بتعطيل أو إزالة عنصر لا يمكن للحريق أن يستمر. ويتم استخدامها غالباً في بيئة مدرج الطائرات والسفن والمعسكرات والدبابات الحربية والمتاحف وغرف أجهزة الكمبيوتر وقاعدات تخزين البيانات والمكتبات العامة. كما تواصل إدارة الطيران الفيدرالية التوصية بطفايات حريق الهالون داخل الطائرات بسبب فعاليتها وقدرتها على الاستخدام في الأماكن المغلقة، لأنه قد يسبب استخدام الماء أو طفايات الحريق الأخرى في أضرار ثانوية تتجاوز تلك التي تسببها الحرائق بنفسها. وأيضاً من إيجابيات طفاية الهالون بأنها تحتوي على غاز عديم اللون والرائحة، وكثافتها تعادل 5 أضعاف كثافة الهواء تقريباً، وتكون آمنة على البشر. وتعتبر هذه الطفايات غير موصلة للكهرباء، وتحمي المعدات الكهربائية والإلكترونية والوثائق المهمة من التلف. ويستخدم الهالون 1211 في طفايات الحريق المحمولة يدوياً، أما طفايات الهالون 1301 فتستخدم فقط في طفايات الحريق الثابتة. كانت طفايات الهالون حتى وقت قريب مستخدمة على نطاق واسع، ولكن في منتصف التسعينات وتحديداً بتاريخ 1/1 سنة 1994 ميلادي تم حظر تصنيع مادة الهالون امتثالاً لبروتوكول مونتريال ووكالة حماية البيئة الأمريكية بسبب التأثيرات البيئية للغاز، لأن مادة الهالون تحتوي على البروم الذي يدمر الأوزون بنحو 40 إلى 100 مرة من الكلور. والتفاعلات التآزرية بين البروم المشتق بشكل أساسي من الهالونات وبروميد الميثيل والكلور في طبقة ستراتوسفير مسؤولة عن 30 إلى 40% من ثقب الأوزون في القارة القطبية الجنوبية، فضلاً عن كونه غازاً دفيناً له قدرة غير مقبولة على التسبب بالاحتباس الحراري العالمي، وذلك لأن غازات الهالونات تتمتع بعمر طويل نسبياً في الغلاف الجوي. ومع ذلك لم يتم حظر استخدام الهالون كلياً. في الواقع هناك مئات الأنظمة التي لا تزال بالخدمة. المشكلة هي في توقف التصنيع والتوافر المحدود للأجزاء الميكانيكية البديلة لأنظمة طفايات الهالون، واحتمالية حدوث فجوة في الحماية من الحرائق بسبب المشاكل الميكانيكية التي تتجاوز المخاطر المقبولة لمعظم المنظمات. وهذا النقص في نظام أجزاء طفايات الهالون هو المشكلة وليس استخدام الهالون. وأيضاً من الطفايات التي تم تصنيعها حديثاً هي طفاية البودرة الجافة فقط. ووضحت لكم بالفيديو السابق أن طفاية البودرة تنقسم إلى نوعين. النوع الأول هي طفاية البودرة الكيميائية الجافة، والتي يتم استخدامها لحرائق الفئة A, B, C،
وهم حرائق المواد الصلبة والسائلة والغازية والكهربائية. أما النوع الثاني فهو طفاية البودرة الجافة، ويتم استخدامها لمكافحة حرائق الفئة دي، وهي حرائق المعادن القابلة للاشتعال مثل المغنيسيوم والصوديوم والزركونيوم والزنك والتيتانيوم واليورانيوم والليثيوم وغيرها الكثير. وأيضا يتم استخدامها لبعض أنواع البلاستيك التي تحتوي على شظايا صغيرة من المعادن القابلة للاشتعال. وتحتوي هذه الطفاية على نوع فريد من المسحوق الجاف، وهو مزيج من مسحوق الجرافيت وحبيبات كلورايد الصوديوم وشظايا النحاس. فعند رشها فوق حريق من الفئة دي تشكل حاجزاً بين المعدن المشتعل والأكسجين المحيط به، مما يؤدي إلى إطفاء الحريق على الفور. ولا يجب استخدام طفاية البودرة الكيميائية الجافة على حرائق الفئة دي، لأنها قد تؤدي إلى زيادة الحريق وحدوث تفاعل متفجر، لذلك يجب التفريق بين هذين الطفايتين. شوفوا يا جماعة الخير، تم تصنيع هذه الطفاية الفريدة من نوعها لإخماد حرائق المعادن القابلة للاشتعال، لأن البيئة التي يتم فيها تخزين هذه المعادن نفس المصانع يمكن أن يكون خطر نشوب الحريق فيها مرتفع جدا. فالمغنيسيوم يحترق بلهب أبيض مكثف، مما لا يشكل خطر نشوب حريق فقط، وإنما يشكل أيضا خطرا بصريا على رجال الإطفاء الذين يحاولون إخماد هذا الحريق. والصوديوم والبوتاسيوم يتفاعلون بعنف مع الماء، فيتم إطلاق غاز الهيدروجين، مما قد يؤدي إلى تفاقم الحريق أو يؤدي إلى الانفجارات. أيضا يمكن أن يزيد الغبار المعدني والقصاصات الناتجة عن عمليات التصنيع من خطر نشوب الحرائق. حتى أصغر شرارة يمكن أن تؤدي إلى نشوب حريق سريع ومتفجر ينتشر عبر المنشأة كلها. وأما من سلبياتها فإنها لا تكون فعالة في إطفاء أي فئة من الحرائق الأخرى. وعند استخدام الطفاية فيمكن أن ينتشر المسحوق اللي هو البودرة على مساحة كبيرة، فيترك بقايا تحجب الرؤية، ويمكن استنشاق المسحوق إذا تم استخدامه في الأماكن المغلقة. ومن إيجابيات هذه الطفاية فهي تطفئ الحرائق بسرعة كبيرة، وتعتبر الطفاية الوحيدة التي تطفئ حرائق المعادن القابلة للاشتعال فئة دي. وكيفية التعرف على شكلها هو بأن سلندر الطفاية يكون يا باللون الأحمر بالكامل يا باللون الأصفر بالكامل، مع وجود علامة باللون الأزرق ومكتوب عليها باللغة الإنجليزية دراي باودر، ويكون طول الخرطوم فيها بما يقارب 4 أقدام. وكيفية استخدام هذه الطفاية فيجب توزيع المسحوق الجاف برفق على سطح المحترق من خلال الضغط المنخفض على المقبض، لأنه قد يؤدي الضغط العالي على المقبض إلى تناثر المعدن المحترق، وقد تبدأ النيران في مكان آخر. يجب الحرص على تغطية السطح المشتعل بالكامل دون ترك أي فراغات، ثم يجب ترك السطح المغطى لمدة 30 إلى 45 دقيقة على الأقل. وآخر طفاية راح أتكلم عنها اليوم وهي طفاية حديثة واسمها طفاية بودرة مونكس، وتكون على شكل مسحوق أبيض نفس البودرة. وهذه الطفاية تحتوي على مركب بيكربونات البوتاسيوم واليوريا، وهي مناسبة للاستخدام في أماكن عالية الخطورة مثل مستودعات الوقود والمطارات ومدرج سباق السيارات والمخازن البحرية ومخازن السوائل القابلة للاشتعال والمجمعات البتروكيماوية. يعد مسحوق مونكس مسحوقاً عالي الأداء لمكافحة الحرائق، وله خاصية فريدة تتمثل في التفتت إلى جزيئات دقيقة عند ملامسته للحرارة الشديدة، فتغطي هذه الجزيئات الصغيرة مساحة أكبر بكثير من طفايات الحرائق بالبودرة الثانية، مما يجعلها فعالة أكثر في إطفاء الحرائق وإخمادها. ومن إيجابيات هذه الطفاية أيضاً
أنها فعالة ضد الحرائق التي تنطوي على الكحوليات والكيتون والإستار وحرائق الفئة B و C والغازات القابلة للاشتعال، وهو المسحوق الأكثر شيوعاً للاستخدام في المناطق المفتوحة بسبب معدل الإخماد السريع. وكيفية التعرف على شكل هذه الطفاية هو أن لها علامة باللون الأزرق ومكتوب عليها باللون الأبيض وبالحروف الإنجليزية كلمة مونكس أو كومبات، يعني معركة أو قتال. ولأنها طفاية تم تصنيعها حديثاً فلا يوجد معلومات أكثر عنها لحين إتمام دراستها. وهذه كانت مادة اليوم. أتمنى أن شرحي كان سهل وواضح لكم، وأتمنى أنكم استفدتوا من المعلومات. وإذا أي حد عنده أي استفسار أو سؤال فأتمنى أنكم تتواصلون معي على حساباتي اللي موجودة بصندوق الوصف أو تكتبوا لي تعليق. ولا تنسون تشتركون بالقناة وتفعلون جرس التنبيه. كنت معاكم شهد محمد، أشوفكم إن شاء الله بفيديو جديد. شكرا لكم، مع السلامة.